على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وكما قال الله تعالى في مقام آخر: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وكما قال الله تعالى في مقام آخر: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يا رئيس الحفلة وأساتذتي الكرام وعلماء كرام وإخوتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها المستمعون الكرام، اليوم الموضوع الذي انتخب لنا للخطاب فهو فضائل النبي صلى الله عليه وسلم وعظمته ورفعته في ضوء القرآن والسنة. يا أيها المستمعون الكرام، إني أريد أن ألقي خطبة وجيزة حول الموضوع أمامكم بتوفيق الله تبارك وتعالى وعونه. لا شك أن النبي صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء ورحمة للعالمين كافة. يا أيها المستمعون الكرام، نحن نحب الرسول الكريم أحب من أرواحنا وأموالنا وأنفسنا وأولادنا وأزواجنا. يا أيها المستمعون الكرام، إن آية كثيرة في فضائل النبي صلى الله عليه وسلم وعظمته ورفعته وشانه. أبين أمامكم بعض الآيات من القرآن المجيد والفرقان الحميد. جاء نبينا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، كما قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن الله تعالى جعل نبينا صلى الله عليه وسلم كما قال الله تعالى في مقام آخر: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها المستمعون الكرام، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن إبراهيم خليل الله وأنا حبيب الله. والفرق بين الحبيب والخليل: الخليل يكون فعله برضاء الله، والحبيب يكون فعل الله برضائه. والخليل قال: ولا تخزني يوم يبعثون. والحبيب قال الله في حقه: يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا. الخليل قال: واجعل لي لسانا في الآخرين. وقال الحبيب: ورفعنا لك ذكرك. يا أيها المستمعون الكرام، هذه الحديث المبارك التي تدل على رفعته عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتاني جبريل فقال: إن ربي وربك يقول لك كيف رفعت ذكري وذكرك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله أعلم، إذا ذكرت ذكرت معي، وما توفيقي إلا بالله.